والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم المرسلين، والسلام عليكم أعزائي المشاهدين. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله أنا نتشارك معاكم لاصوص بيشاميل. هاد الصوص بيشاميل اللي كيداروا به بزاف ديال المكرونات. انا غادي نوريكم الاساس ديالو كيفاش كيتصاوب عادي بطريقه سهله، بمواد متوفرة في كل بيت، مع طريقة الشرح بالتفصيل كيفاش كيدار هاد الصوص بيشاميل باش يصدق لكم. ما تنسونيش بلايك وسبسكرايب كيف ما ديما، وفضلا ليس امرا فعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. وان شاء الله تبعوا الفيديو حتى الاخر. انا غنشرح لكم طريقه التحضير، وغنحاول ما نزربش الفيديو باش تشوفوا كيفاش كيتحضر ويصدق معاكم. غنحتاجوا لهاد الصوص بيشاميل، غنحتاجوا له 2 معالق كبار ديال الزبده. 2 معالق غادي ندوبوها، ماشي ضروري تكون بحراره المطبخ، واخا تكونوا عاد جابدينها من الثلاجه ماشي مشكل. غنحتاج واحد شويه ديال الملح، ماشي بزاف، غير شويه باش نقاد المذاق. غنحتاج واحد شويه ديال البزار، شويه اقل من راس معلقه، اقل. الا كان بزار ابيض من الاحسن، احسن من الكحل. انا ما كانش عندي واضطريت ندير بزار كحل. وغنحتاج واحد شويه ديال الكوزه، كنجيب كوزه صاينه بحال هادي وكنحكها في الحكاكه في هاد الجهه هادي كيف ما كتشوفوا، وكناخذ واحد شويه كتعطي واحد النسمه، واحد المذاق رائع في الصوص بيشاميل. وغادي نحتاج واحد 2 معالق كبار ديال الطحين. بالنسبه للكوزه راه كاينين الناس اللي كيسموها كوزة الطيب، باش اللي ما عرفش الكوزه شنو هي، كوزة الطيب. طحين انا استعملت الفينو صراحه، كنحاول نتفادى الفورس ما امكنني، راه كيعطي نفس النتيجه. وغنحتاج نص سيطرو ديال الحليب. انا عبرت بهاد البايركس، عندي فيها العبارات كنعبر بها. نص سيطرو ديال الحليب، 2 معالق زبده كبار، 2 معالق طحين، ونص سيطرو الحليب. هذا هو الاساس باش كنصاوبوا صوص بيشاميل. غندوزو نشوفوا طريقه تحضير هذا الصوص. اول حاجه غادي نحط الزبده فوق النار، غادي ندوب الزبده فوق النار كيف ما كتشوفوا، 2 معالق كبار. راه هذا هو العبار، كيمكن لكم تنقصوا، كيمكن لكم تزيدوا على حساب الرغبه ديالكم، ولكن هذا هو العبار الاساس باش تضبطوه ويصدق معاكم. كنديروا 2 معالق كبار ديال الزبده، كنحطوهم فوق النار يذوبوا. ملي تذوب معنا هاد الزبده هادي مزيان، عاد غادي نزيدوا لها الطحين. ها هي كتشوفوا انا ما مزرباش الكاميرا، انا مخلياها باش تشوفوا بشويه كيفاش كندير لهاد الصوص هذا ويصدق معكم. راه كيطلع بسرعه، راه ما كياخذش وقت بزاف، كيبغي غير التركيز ونعطيه وقته حتى كيطيب ويصدق لينا. ما نزربوش باش ما نغفلوش عليه، باش ما يتكورش لينا الطحين ويخسر. كنجيبوا الضراب، ضروري يكون عندنا ضراب بحال هذا. ملي غنبدا نحط الطحين، ها هو الطحين كنبدا كنحط، وانا كنخلط بسرعه كيف ما كتشوفوا. ها هو باش ما يتكورش معايا هاد الطحين هذا، بسرعه كنخلط الطحين بالضراب. ها هو كيبان محلول ما مكور ما حتى شي حاجه. وكنعطيه فوق النار بحال هكا وانا كنخلط، كنعطيه واحد دقيقه. هذيك الدقيقه وانا كنحرك بحال كنطيب فيها الطحين. ردوا بالكم ما تفوتوش فيه باش ما يتحرقش ويخسر ليكم. عاد كنبدا كنضيف الحليب، نص سيطرو. انا ضفت درت النص ديالو، ما خويتوش كله خطره وحده، درت غير النص. وانا كندرب بالضراب كيف ما كتشوفوا. شفتوه رانا كندرب وكنوري لكم كيفاش داير الشكل ديالو باش ما يتكورش معاكم. ها هو، وكنخليه
راه ما كنهش يدي عليه بزاف، راه هزيت يدي غير واحد شويه على بال ما سخن، لانه هو بسرعه راه الطحين الا ما حركتوهش راه كيعاود يرجع يجمد لتحت. بحال في الا كنتو كتصاوبوا الحريره وكندوروا الحريره، ملي كنجيو ندوروا الحريره اش كيوقع؟ ملي كنديروا الطحين كنحيدوش يدينا، كنبقاو كندوروا باش هذاك الطحين ما يتكورش لتحت حتى كيطيب ويتماسك مع الحريره. تقريبا راه نفس الاساس، خاصنا نبقاو ندوروا داك الطحين، كنضربوه بالخلاط، ما كنهزوش يدينا باش ما يتكورش. من بعد ملي كنشوفو بدا كيتماسك هكذا، راه بدا كيتقال، كنضيف الملح، كنضيف البزار. انا كنأكد على البزار، الا كان البزار بيض من الاحسن، انا ما كانش عندي فاضطريت ندير هذا. في العاده انا ما كنديروش لانه كيبقى باين وشويه حار، انا درت منه غير شويه. وزدت الحليب المتبقي، ودرت الكوزه ديالي، ها هي كيف ما كتشوفوا. هاد الكوزه راه كتجي فيها عي شويه، ما تكتروش، راك عارفين الكوزه كتدوخ، راه ما كنديروش بزاف، كنديروها واحد شويه باش كتعطي هذيك النسمه، كتجي ديك النسمه ديالها رائعه في صوص بيشاميل. وكنبقى كنخلط هكذا بالدراب، ما كنهش يديا. ها انتم سمحوا لي بغيت نوريكم وتخوى لي منه واحد شويه، ماشي مشكل، ساهل يتنظف. بغيت نوريكم كيفاش داير القوام ديالو، راه ما مكور، ما حتى شي حاجه، وما محروقش. انا دقت، جبت معلقه دقت المذاق هو هذا. كتذوقوا الملح الا خاصكم شويه زيدوا، ما تكتروش، ماشي ضروري يجي مالح بزاف. ها هو القوام ديالو، شفتوا كي داير، ما محروق ما مكور. وضروري كنبقى كنضرب، ما كنهش يدي باش ما كيتكورش، لانه هو فوق النار وهو كيتقال. لاحظوا محدو هو فوق النار وهو كيتقال لنا هذاك الصوص. هذا بالنسبه للاساس تاع صوص بيشاميل. كنديروا الزبده، كنديروا الطحين والحليب. كاين بعض الناس الله يكون في العون، ها انتم شوفوا كنوريكم كسرونه من تحت، راه ما محروقه ما مكور. الا شفتوه بحال ما هكذا ما محروق ما مكور، عرفوا راه صدق معكم. الا تبعتوا هاد المراحل اللي قلت لكم راه ساهل، راه ما فيه حتى شي حاجه صعيبه. ها انتم هذا هو القوام اللي بغيت، شفتوه. صافي كنحيدو من فوق البوطه. هذا هو الصوص بيشاميل ديالي. اي واحد الملاحظه بغيت نشير ليها، بالنسبه اللي ممكن يصدق لكم حتى بلا زبده، الا ممكن ديروا غير الزيت، وممكن ديروا الماء في عوض الحليب. للظروف ديالو الله يحسن العون ما سمحت ليش يدير الحليب، يدير الماء، لان الصوص بيشاميل الاساس ديالو سوائل، ماشي ضروري حليب. هو غير صدق، غير هو المذاق والطعم والشكل غادي يختلف من طبيعه الحال. اللي مصوب بالحليب والزبده ماشي هو اللي مصوب بالزيت والماء، ولكن راه كيصدق. المره الجايه ان شاء الله نجربوا معكم بهاد الزيت والماء وتشوفوه. انا كيف قلت لكم راه كيصدق، ولكن الطعم كيكون مختلف. كنتمنى نكون فدتكم في هاد الوصفه هذه، وتجربوها ان شاء الله وتصدق معكم. ما تنسونيش بلايك والسبسكرايب كيف ما ديما، وفضلا ليس امرا تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. والى اللقاء في وصفه جديده.